أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى. عبس وتولى أن جاءه الأعمى. أن جاءه الأعمى. وما يدريك لعله يزكى. نعم هذا نية. وما يدريك. وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أو يذكر فتنفعه الذكرى. فتنفعه الذكرى. فتنفعه الذكرى. ذيك سيدنا. ذكرى. أما من استغنى. أما من استغنى. استغنى. من استغنى. من استغنى. فأنت له تصدى. فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى. وأما من جاءك يسعى. وهو يخشى. وهو يخشى. وهو يخشى فأنت عنه تلهى. فأنت عنه تلهى كلا إنها تذكرة. كلا إنها تذكرة. تذكرة. فمن شاء ذكره. فمن شاء ذكره. आपने गुनाह नहीं किया. फमन इस पर فمن شاء ذكره. في صحف مكرمة. في صحف مكرمة. مرفوعة مطهرة. مرفوعة مطهرة. بأيدي سفرة. بأيدي سفرة ها की आवाज है. सफरة. سفرة किराम بررة. كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره. قتل قتل الإنسان ما أكفره. ها की आवाज है. ما أكفره. من أي شيء خلقه. من أي
شيء خلقه फिर पढ़ो من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره من نطفة نطفة मोटर कलकला من نطفة इधर गुन्ना तो नहीं होता من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم أماته فأقبره فأقبره और सुम साहब पे आपने सीटी निकाली जी ثم أماته अब नाक में पढ़ रहे अमातहू أماته فأقبره अको मोटर فأقبره ثم إذا شاء أنشره ثم إذا شاء أنشره كلا لما يقض ما أمره كلا لما يقض ما أمره فلينظر الإنسان إلى طعامه فلينظر الإنسان إلى إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا أنا ألف أنا سببنا الماء صبا صوت مدى بنا صبا صبا ثم شققنا الأرض شقا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا فأنبتنا فيها حبا حاتني بلو حبا حبا وعنبا وقضبا وعنبا وقضبا قض كالكلانا هو وقضبا وزيتونا ونخلا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وحدائق غلبا وحدائق غلبا قل غين غلبا غلبا وفاكهة وأبا وفاكهة وفاكهة وعبا وأبا بارك برو وعبا متاعا لكم ولأنعامكم متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الصاخة فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه يوم يفر مرء من من أخيه
وأم न यही आयत पढ़ो يوم يفر المرء من أخيه يوم يفر المرء من مرء من أخيه وأمه وأبيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة قترة أولئك هم الكفرة الفجرة أولئك هم الكفرة الفجرة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم अब नाक में पढ़ते रहीम रहीम अब इसको ही सिर्फ बोलो बी ही हाँ ये साफ आवाज है तो मीम है ना एंड में तो मीम की वजह से नाक में जाती है إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت पिछले आए थे ना वही नुजूमू आगे पढ़ना हो तो क्या पढ़ेंगे निकाल के हाँ जी इनका यानी जेर देंगे अल वाला भी नहीं आगे पेश भी नहीं सही है वइज़ा النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت
قتلت जन नून पढ़नी है या मीम? ذم आँखें होंठ खींचा ना करो। बिअय्यि ज़ंब क़ुतिलत بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت علمت نفس ما أحضرت فلا أقسم بالخنس فلا أقسم بالخنس आपने उक़सिमु मोटा पढ़ दिया सीन को भी। أقسم हाँ फ़ैल अच्छा मैं रिपीट करता हूँ फला उक़सिमु बिलखुन्नस فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم وما هو بقول شيطان رجيم فأين تذهبون فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم لمن شاء منكم أن يستقيم
وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت. إذا السماء انفطرت. فطرت. وإذا الكواكب انتثرت. وإذا الكواكب انتثرت. सांस ना लो. وإذا الكواكب انتثرت. وإذا الكواكب انتثرت. وإذا البحار فجرت. وإذا البحار فجرت. رمتي فجرت. وإذا القبور بعثرت. وإذا القبور بعثرت. علمت نفس ما قدمت وأخرت. علمت نفس ما قدمت وأخرت. और गुन्ना नफ्स ما. फिर علمت نفس ما قدمت وأخرت. علمت نفس ما قدمت. نفس قلنا نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. ما غرك بربك الكريم. ما غرك بربك الكريم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. الذي خلقك فسواك فعدلك. الذي خلقك فسواك فعدلك. فعدلك. फिर الذي خلقك فسواك فعدلك. الذي خلقك
سواك فعدل فسواك كاف बारीक बना فسواك فعدلك هذا في أي صورة ما شاء ركبك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين كلا بل لك بل تكذبون تكذبون بالدين फिर रिपीट करते हैं कल्ला बल तुकज़्ज़िबून बिद्दीन كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم إن الأبرار رامدي أبرار لفي फिर نعيم إن الأبرار لفي نعيم إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم فإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين يصلونها يوم الدين دوبارہ يصلونها يوم الدين يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما هم عنها بغائبين وما هم عنها بغائبين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين وما أدراك بما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين دوبارہ پڑھیں ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا يوم لا تملك نفس لنفس شيئا دوبارہ
يوم لا تملك نفس لنفس شيئا يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله والأمر يومئذ لله والأمر يومئذ لله السلام